اللعبة هذه كتبغي بزاف ديال التركيز وبزاف ديال المشاعر. اللي مطلوب منك انت هو انك تفكر في اكثر انسان كتبغيه في الدنيا كامله، اكثر شخص كتبغيه، اما رجل او امراه. مزيان، غنطلب منك تفكر في داك الشخص، تستشعر داك المشاعر اللي كتبغيه بهم. غنبغيك تستحضر دوك المشاعر كاملة اللي كتبغيه بهم. غنبغيك تستحضر كمية الحب اللي كتبغي داك الشخص. غنبغيك تحس بهم دابا بحال الا هو جالس حداك، كمية المشاعر اللي ما كتقدرش تبارطاجيها معاه. غنبغيك تستشعر ديك الكمية ديال الحب اللي عندك تجاه داك الشخص، بغيتك تحس بها دابا وتستشعرها كاملة. غنبغيك تركز على ديك المشاعر، غنبغيك تزيد تعيش مع ديك المشاعر وتزيد تستشعرها اكثر من هكا. مزيان. عندي واحد السؤال، ما كنتيش كتفكر انك تاخذ واحد ال cadeau لهذا الشخص؟ كنهضرش على شحال هادي، كنهضر على هاد الايام الاخيرة.